دعوة صادقة مليئة بالحب لنخوض في الوعي الروحي من خلال بودكاست صوت النور، رحلة روحانية لمساعدة الذات على فهم واستيعاب الحقيقة وتخطي العوائق والتغلب على الصعوبات في معترك الحياة، والوصول إلى الراحة والهدوء والطمأنينة وتطوير الإدراك والوعي الروحي. لذا تعالوا معي في هذه الرحلة الروحية والاستماع لهذا الصوت لترقوا بوعيكم. كيف تكسر السقف الزجاجي؟ إذا بدأت أفقد الأمل بنفسي في أي وقت، فعلي ببساطة أن أنظر داخل قلبي وأرى كل الأعمال الجيدة التي قمت بها من الأصغر إلى الأكبر. عندما أرى مقدار السعادة التي منحتها، أتذكر بسهولة الهدف من حياتي وأكسر السقف الزجاجي. بالنسبة لمعظمنا، فإن السقف الزجاجي الذي يقف في طريق النجاح هو معتقداتنا الذاتية المحدودة. ولكن ليكن لديك أمل في الذات، حدد ما يعيقك، حدد الخطوات التي تحتاج إلى اتخاذها للمضي قدما، واتخذ الخطوات. عندما تكسر السقف الزجاجي لا توجد حدود، فقط السماء الزرقاء الواسعة. وفي نهاية الحديث أود أن أشكركم، وأتمنى أن يكون صوت النور قد أضاء نور أرواحكم.